وصلت طائرة التحكم عن بعد F-22 التي اشتريتها من فورديل. الآن دعونا نخرجها ونطيرها. إنها رائعة جدا، يستغرق بضع ثوان للإقلاع. دعها ونقلبها في الهواء أولا. أوه، إنه الأمر رائع. دعها تواصل الطيران. يمكن أن تطير لمدة ساعة بعد شحن لمدة نصف ساعة. دعها تطير على ارتفاع منخفض. واو، إنني متحمس للغاية. رائع جدا. وأخيرا ننظر إلى الهبوط. رائع جدا. إنني أوصي بشدة أن تذهب إلى فورديل لشراء واحدة. اشتريها الآن واستمتع بخصم 50%. هناك أيضا فرصة للحصول على آيفون 11. عجل بالشراء.